في قديم الزمان كان هناك ساحرة تدعى بديعة، كانت تسخر الجن لخدمتها، وكانت تبحث عن كنز كبير موجود في قرية نائية على البحر. فأخبرها الجن بمكان الكنز وأنه موجود تحت بيت أحد الصيادين. ذهبت الساحرة إلى القرية وعرفت مكان البيت، وظلت تراقب البيت من بعيد. وكان في البيت فتاة جميلة تدعى عائشة، وظلت المرأة تراقبها لتعرف كيف ستحتال عليها. كانت عائشة عاشقة للفساتين المذهبة والحلي والمرايا وكل ما يمت للجمال بصلة، لكن لقلة ذات اليد لم تستطع أن تحصل عليها، فظلت أمانيها مجرد أحلام تنام وتنهض على أمل تحقيقها. كانت الساحرة بديعة تعرف كل رغبات البنت، فبدأت بنسج الحيل والخدع لتنال مرادها وتدخل البيت، وقررت أن تجعل من عائشة الطفلة البريئة طعما لتحقيق غايتها. كانت البنت كعادتها تلعب أمام بيتها، وكانت تشعر دوما بمن يراقبها، فالتفتت وراءها وإذا هي جارتها الماكرة تبتسم لها. قالت لها: انظري إلى ما في يدي. كان فستانا أحمر مطرزا بخيوط من الذهب، فلمعت عيناها، وبكل عفوية مدت يدها لأخذه. فقالت المرأة وهي تسحب يدها: سأعطيه لك، ولكن بشرط. أصغت إليها عائشة فقالت: إذا ساعدتيني في الزواج من أبيك سأمنحك ما تطلبين. قالت عائشة: كيف يمكنني مساعدتك؟ أجابت الساحرة: أن تمرض أمك وتغادر البيت. ردت عائشة بعيون دامعة: لا أقدر على فعل ذلك. فنظرت الساحرة في وجهها وقالت: لا تخافي، سأعطيك شرابا مفعوله مؤقت، وستسترجع أمك عافيتها. أنا تهمني مصلحتك، سيكون لك كثير من المجوهرات والفساتين، وستصبحين من الأغنياء. وبعد إلحاح شديد وافقت عائشة ونفذت خطة الساحرة الشيطانية. وفي اليوم التالي كانت أم عائشة تعمل في أحد الحقول كالمعتاد، وشعرت بالعطش ففتحت قربة مائها وشربت. بعد فترة بدأت تحس بالإعياء، حملوها إلى بيتها وزادت حالتها سوءا، وأصبحت عاجزة عن الحركة. قرر زوجها نقلها عند إخوتها ليعتنوا بها حتى تتحسن حالتها، فعائشة صغيرة لا يمكنها الاهتمام بها. في الغد ترك الأب ابنته وحيدا وخرج، وعندما جاء وجد البيت نظيفا والفطور جاهزا. سألها في دهشة: من فعل ذلك؟ قالت: جارتك بديعة. في اليوم الثاني وجد الجارة مع ابنته تمشط شعرها وتزينها، فلما رأته استأذنت وخرجت. نظر الأب إليها بطرف عينه ولاحظ أنها جميلة. أخذت عائشة تمدحها وتثني على طيبتها. كان بائع السمك يأكل وهو يستمع إلى ابنته، لكنه لم يكن مستعدا أن يترك امرأته المريضة، وكان يكتفي بعبارات الشكر، وعرض عليها مالا مقابل تعبها، لكنها رفضت وقالت إنها تفعل ذلك من أجل عائشة. مرت الأيام والجارة تعتني بالبيت وبعائشة، حتى تعود الرجل على وجودها وبدأ يعجب بها، فلقد كانت تتعمد إغراءه بالتعطر والتجمل حتى وقع في غرامها، وأصبحت تسقيه الخمر المعتق فطاب له ذلك. في أحد الأيام تظاهرت بالحزن، فسألها عن سبب ذلك فقالت: أنا أرملة، ولقد بدأت ألسنة الناس في ذكري بالسوء. سأتوقف عن المجيء، سأدعو الله من أجل أن تشفى امرأتك. وهمت بالخروج، استوقفها وقال: أليس هناك حل آخر؟ قالت: لا. فكر قليلا وقال:
أنا أعرف كيف أسكت الألسنة الخبيثة. سألته باهتمام: كيف؟ رد عليها: سأتزوجك، فأنا أحبك. مضت بضعة أيام على زواجهم، كانت فيه بديعة مثالا للزوجة المطيعة، إلى درجة أن أهل القرية بدأوا يتغيرون من ناحيتها، وشرعت في الخروج إلى السوق وتعرفت على الناس وصاحبت النساء. وفي أحد الأيام عادت المرأة إلى البيت، وكانت عائشة في انتظارها، وقالت لها: لقد أصبحت تغيبين عن البيت كثيرا، ولقد خدعتيني ولم تحضري لي الفستان المطرز كما وعدتيني، وما زالت أمي مريضة بسببك، أنت امرأة كاذبة. فنظرت لها المرأة بقسوة، ثم صفعتها بقوة على وجهها، ثم قالت لها: كيف لمثلك أن تطلب مكافأة على تسميم الماء لأمها؟ ولقد خدعت أيضا أباك، وتتظاهرين أمامي بالبراءة. اغربي عن وجهي، وإياك أن أسمع لك صوتا، وإلا سترين مني ما لم تتمنيه أبدا. اغربي عني يا فتاة السوء. صمتت عائشة قليلا، وقالت لبديعة: أنا أعرف من أنت ولماذا جئت لهذا المكان، وتحايلت علي وعلى أبي، وبسببك مرضت أمي. كل هذا لأجل الكنز. دهشت بديعة لكلام عائشة، فلم تتوقع من طفلة صغيرة هذا الذكاء الحاد ودقة الملاحظة. قالت لها عائشة: سأحكي قصتك أمام كل القرية، وسأفضح نواياك الخبيثة. أدركت بديعة أنها أمام مشكلة حقيقية، عليها أن تستعمل الحيلة لتتخلص منها كما فعلت مع الأم. ثم قالت لعائشة برقة: لا يجب أن نختلف، فنحن صديقتان، أليس كذلك؟ ولقد أخطأت في حقك، وسوف أعوضك عن ذلك. وهذا كيس مليء بالجواهر وأدوات الزينة، خذي منه ما تشائين، ولكن لا تخبري أباك بما حدث، وأريدك أن تطلبي من أبيك أن يأخذك عند أمك بضعة أيام لتتحسن حالتك. كانت المرأة تخطط لخطف الفتاة وإبعادها عن طريقها، وقالت في نفسها: لقد وقعت في الفخ أيتها اللئيمة، قريبا لن يسمع أحد خبرا عنك. لم يمانع بائع السمك عندما علم أن عائشة تود زيارة أمها المريضة، وذهب معها. ولما شاهد زوجته نائمة لا تتحرك منذ أن شربت ذلك الماء، ولقد أصبحت حبيسة في جسدها، لما شاهدت ابنتها وزوجها بكت كثيرا. كانت تتمنى أن تضم ابنتها إلى صدرها، لكن يديها لا تطاوعانها. بمشقة استندت على ظهرها، ونظرت إلى زوجها بحزن وقالت: سمعت أنك تزوجت، حسنا فعلت، فأنا لم أعد أصلح لشيء، وهذا المرض لا شفاء منه، ولقد احتار الأطباء حوله. وقال الرجل في نفسه: لأول مرة منذ مدة أحس بالندم لعدم زيارتها والسؤال عنها، فلقد كانت نعم الزوجة. لكنه أخذ عهدا على نفسه بزيارتها كل بضعة أيام مع عائشة، أوصاها خيرا بعائشة، ثم انصرف في حال سبيله، ولم يتفطن إلى أن هناك من كان يراقبهما من وراء الأشجار، وقد كشر عن أنيابه. وعندما خرجت البنت لتلعب، فوجئت بمخلوق قبيح الشكل يمسك بها من ثوبها ويرميها في كيس كبير، ووضعه على ظهره، ومضى بها إلى الغابة الملعونة التي لا تدخلها الشمس. عندما وصل الرجل إلى البيت، وجد بديعة في انتظاره، كانت في أكمل زينة، وآنية الخمر بين يديها. قال لها: اسقيني من خمرك، لنا كل الوقت لنشرب، فعائشة عند أمها، ولن تعود إلا بعد أيام. ابتسمت في سرها وقالت: لن يراها بعد اليوم. عندما وجدت عائشة نفسها محبوسة في الكيس في طريقها إلى الغابة الملعونة، عرفت أن هذا من تدبير بديعة، وأن عقد اللؤلؤ كان طعما لتصطادها، وإن لم تجد حلا ستصبح طعاما لهؤلاء الغيلان.
كان هناك ثقب في الكيس لكي تتنفس منه. نزعت عقد اللؤلؤ ومزقته، وصارت ترمي حبة بين المسافة والأخرى دون أن يحس الغول. وعندما وصل إلى قرية الغيلان والأهوال رمت آخر حبة من العقد، وقالت في نفسها: تعتقدين نفسك ذكية أيتها الساحرة البغيضة، سنرى من ينتصر في الأخير. عندما وصلوا أخرجها الغول من الكيس، نظرت حولها فإذا هي قرب قرية صغيرة مليئة بالأكواخ التي يسكنها الغيلان. ورغم أن الأمر كان مفزعا لها إلا أنها حافظت على شجاعتها. ستفكر في طريق للهرب، أما الآن ستحاول أخذ نصيب من الراحة. نامت قليلا ثم استيقظت على صوت بقربها. كانت غولة صغيرة في مثل عمرها. اقتربت منها وقالت: بعد أيام سيأكلك القوم، هذا أمر مفروغ منه، سيطعمونك أعشابا برية تجعلك أكثر لذة عندما يضعونك في القدر. قالت لها عائشة في انتظار ذلك: ما رأيك أن نلعب لعبة الاستخفاء؟ كانت تتظاهر باللعب، لكنها كانت تحفظ مداخل ومخارج القرية. لاحظت أنها تتحرك بحرية، استغربت لذلك وسألتها: كيف تخرج من هذا المكان؟ فقالت: لا أحد يمكنه الهرب من هنا، والموت في خارج القرية أكثر بشاعة، فمن يهرب يغرق في الرمال المتحركة ويأكله النمل، فلا أنصح أحدا بهذا المصير. سألتها مرة أخرى: وأنتم كيف تفعلون للخروج والدخول؟ أجابت: هناك طريق واحد لا يعرفه أحد إلا نحن، وهو عند تلك الشجرة الكبيرة، وأشارت بيدها ناحية أحد الأشجار. قالت لها عائشة: هيا نلعب هناك. ردت الغولة الصغيرة: الكبار فقط يسمح لهم بالاقتراب من ذلك المكان. قالت لها: سأذهب وحدي. كانت عائشة تريد البحث عن حبة اللؤلؤ الأخيرة، فلقد كانت محبوسة في الكيس عندما رمتها، ولا تعرف أين مكانها بالتحديد. أما الآن فلها دليل. اقتربت من الشجرة ونظرت في جميع الاتجاهات دون أن ترى شيئا. عندما تقدمت قليلا سمعت صوتا أجش يقول: ماذا تفعلين هنا؟ فهربت بأقصى سرعة، وتأكدت أن الغولة الصغيرة قالت الحقيقة. ما عليها إلا أن تنتظر الليل عندما ينام الجميع. عندما ظلمت الدنيا نهضت عائشة لتهرب، وكان أكثرهم نائما، لكن كان البعض لا يزال مستيقظا ويشكلون حلقات وهم يجلسون حول النار. فكرت أنه لا يمكنها الهرب بسهولة إلا إذا شغلتهم بشيء، وقالت: تريدون أن تطبخوني؟ لكن في النهاية أنا من سأطبخكم أيها الأوغاد. أخذت عودا مشتعلا وتسللت إلى كوخ سيدهم وأضرمت النار فيه. كان الكوخ من الأغصان والقش، لذلك اشتعلت النار بسرعة وامتدت إلى الأكواخ المجاورة. كثر الصراخ وعم الهرج في القرية، وجرى الجميع إلى ناحية النار. أما عائشة فقد جرت بأقصى سرعتها نحو الشجرة العملاقة. في الطريق شاهدت بنتا في مثل عمرها، خطفها الغيلان في البارحة. أخذت يدها وقالت لها: أسرعي، نجاتنا ستتوقف على سرعتنا. قالت لها: والرمال المتحركة؟ ردت عليها: عندي حل للمشكلة، هيا أسرعي. ولما تجاوزا الشجرة شاهدت عائشة شيئا يتوهج على ضوء القمر، واتجهت نحوه، فإذا به حبة اللؤلؤ. واصلت الجري، وبعد وقت قصير شاهدت الحبة الثانية. سمعا أصواتا صاخبة وراءهما، فاشتد فزعهما. لقد شرع الغيلان في مطاردتهما، وكانوا أقوى من الإنسان وأسرع منه. بدأوا يقتربون منهما بشكل كبير، وفي هذه اللحظة سمعت عائشة وصديقتها أصوات خيول قادمة باتجاههم، وعندما اقتربت منهم صرخت صديقة عائشة: أبي أنقذنا، إنهم خلفنا. كانت الخيل لملك الجان الأزرق، وعندما اكتشف غياب ابنته خرج للبحث عنها،
وعندما سمع صوت الجري والصرخات في الليل أسرع نحو مصدر الصوت ووصل في الوقت المناسب. وضع ابنته وعائشة على ظهر جواد أحد أعوانه وأمره بالرجوع إلى القبيلة بسرعة وأن يطلق النقير للحرب. ولما وصلوا إلى القرية كانت الغيلان خلفهم فخرجوا لقتالهم، وكانت المعركة بين الغيلان والجن طاحنة، لكن في النهاية قتل كل الغيلان. وعندما علم باقي الغيلان خرجوا في جموع كبيرة للانتقام. أوصى الملك رجاله بالصمود والقتال حتى النهاية، والتقى ملك الجان بملك الغيلان في المعركة وقتله، فانهزم الغيلان. وفي هذه الأثناء وصل فرسان الجن من كل القبائل، وكانت معهم عائشة. قالت للملك: أنا أقودك إلى قريتهم، فهناك كثير من أطفال الإنس والجان في مثل عمري. اتبعت الجموع حبات اللؤلؤ حتى وصلوا إلى قرية الغيلان، ففروا أمامهم وتركوا جميع الأطفال المختطفين وراءهم. قام ملك الجن بإحراق القرية وتحرير جميع الأطفال. عندما رجع ملك الجان بالغ في إكرام عائشة، وأعطاها نايا من قصب وقال لها: إذا احتجت لشيء فانفخي فيه، ثم أخذها معه إلى قصره. أما الساحرة بديعة فقد أعدت خطة لتحتال على زوجها وتعرف منه مدخل الكنز، فذهبت إلى الرجل وأيقظته من نومه وتصنعت معه اللطف، وطلبت منه أن يحضر عمالا لإزالة طبقة الجير ومعرفة الخريطة التي تؤدي إلى الكنز. ثم ذهب الصياد وأحضر عاملين من أهل القرية وطلب منهما إزالة طبقة الجير حتى يصلا إلى الصخر. بدأ العمال بالعمل، وبدأ الحائط الصخري يظهر تدريجياً. ولما ظهرت الخريطة على الحائط كان مكتوب فيها أن هناك قرصاً ذهبي اللون يشبه الأسطوانة يجب الوصول إليه لتفتح المغارة وتصلون إلى الكنز والتابوت الذهبي. فسألت الساحرة الرجل عن هذا القرص، فقال لها أنه شاهده من قبل موجود مع عائشة تلعب به. أسرعا إلى غرفة نومها وقلبا كل شيء، لكن لم تكن هناك. قالت بديعة: لا شك أنها أخذتها عندما ذهبت إلى أمها. ابق أنت هنا، سأذهب للبحث عنها، سأعرف أين أجدها. كانت بديعة تعرف أن الغيلان لن يأكلوا عائشة قبل عدة أيام. ذهبت إلى صديقتها الغولة في الغابة، وهي التي دبرت اختطافها. كانت الغولة مشهورة بالسحر الأسود، لهذا طردت من القرية، وهي تعيش الآن وحدها في كوخ. عندما وصلت إليها طلبت منها أن تكلف أحدا من معارفها للبحث في ثياب عائشة عن أسطوانة صغيرة من نحاس على شكل درع. أجابتها الغولة بفرارها وتدميرها القرية بمساعدة ملك الجن الأزرق الذي أصبحت من المقربين منه. عندما سمعت بديعة هذا الخبر كاد أن يغمى عليها. كل مرة تنصب لها فخا تتخلص منه، والأكثر من ذلك صار لديها الآن حلفاء أقوياء. بعد أن أصبحت بديعة قريبة جدا من كنز سليمان، كل شيء بدأ يتبخر بسبب عائشة، وأقسمت لو قبضت عليها سيكون مصيرها مروعا. تنكرت بديعة في هيئة عجوز وقصدت مدينة الجن. هناك ادعت أنها عرافة تعالج السحر وتجلب الحظ. كانت تسأل زبائنها بذكاء عن بنت غريبة اصطحبها ملك الجن معه منذ وقت قصير. لم يطل بها الحال حتى عرفت أنها تعيش في قصر وسط المدينة، وأن أحدا لا يمكنه الدخول والخروج منه إلا بإذن القهرمانة التي تشرف على كل كبيرة وصغيرة فيه. فكرت بديعة في حيلة للدخول للقصر، فأحضرت مجموعة من الورود ووضعت عليهم سحرا. وذهبت بديعة إلى القصر وتحدثت مع الحراس، وأخبرتهم أنها من أقارب زهية قهرمانة القصر، وأعطتهم باقة الورود وطالبتهم بإيصالها لها،
ولم تنسى إعطاءهم سرة من المال مكافأة لهم. ذهب أحد الحراس إلى غرفة القهرمانة ولم يجدها، فوضع الورود ورحل. ولما أتت القهرمانة شاهدت الورود، فقالت في نفسها: ما أجملها. دخلت وقربت وجهها وشمتها، كانت عطرة جدا. عندما انصرفت أحست بدوار، وفي اليوم التالي ظهر عليها مرض جلدي وأصبح شكلها قبيحا. أحست بالفزع واستدعت الأطباء الذين عجزوا عن علاجها، ولم يعرف أحد منهم سبب هذا المرض الغريب. لبثت يومين على هذا الحال، وفي اليوم الثالث سمعت صوتا يقول: أنا طبيبة أعالج المرض والفرج على الله. قالت لخدمها: أدخلوها. قالوا لها: إنها مشعوذة ومحتالة. ردت عليهم: ليس لدي ما أخسره. لما مثلت بديعة أمامها سلمت عليها وقالت: الشفاء من هذا المرض ممكن، لكن ثمن العلاج سيكون مرتفعا، لأن هناك أعشابا برية نادرة يتعين البحث عليها أعلى الجبال ولا يعرفها سواي. أخذت القهرمانة صندوقا صغيرا ودفعته إليها. عندما فتحته بديعة اندهشت، فلقد كان مليئا بالأحجار الكريمة. قالت القهرمانة: أعتقد أن هذا يكفي ثمنا لتعبك. أجابتها: لا أريد مالا، بل عندي طلب معين. استغربت القهرمانة وقالت: ما هو؟ ردت بديعة: كل ما أطلبه مرآة نحاسية صغيرة سرقتها عائشة مني، وهي تخفيها في ثيابها ولا تفارقها. أجابت زهية: سأرجع لك المرآة وآخذ المرهم. كانت عائشة في الشرفة تنظر إلى الحديقة عندما جاءتها إحدى الخادمات وقالت لها: لقد سخنت الماء لحمامك وأعددت لك ملابس جديدة، فاليوم ستأتي ابنة ملك الجان لزيارتك، ويجب أن يكون شكلك لائقا. استغربت عائشة، فهي لم تطلب حماما، لكن وافقت على الفكرة. وعندما ذهبت عائشة إلى الحمام كانت الخادمة تبحث داخل ثيابها حتى وجدت المرآة. ابتسمت وأخذتها. كان الأمر أسهل مما تعتقد. عندما شاهدت بديعة المرآة في يد الخادمة أظهرت سرورها وقالت لزهية: عمل جيد، لم يبقى علي إلا تنفيذ وعدي بإعطائك المرهم، سترجعين أجمل من قبل. أما عائشة فقد تفاجأت بفقدان المرآة، وتأكدت أن بديعة وراء هذه السرقة. تذكرت حكاية الكنز واللعنات التي تصيب من يدخل المغارة. أدركت أن أباها في خطر، ولا بد أن ترجع للبيت لكي تحذره من مكر بديعة. حملت عائشة جرابا من التمر وقربة ماء، وقررت العودة إلى قريتها. كان الطريق بعيدا، لكن أخبرها الجن أن هناك جبلا وعرا إذا تمكنت من عبوره فإنها تختصر المسافة إلى النصف. المشكلة الوحيدة أن هذا الجبل تسكنه أرواح تائهة، ويجب المرور فيه بسرعة قبل الليل، لأنها تستيقظ مع ظهور القمر وتحول كل من تجده إلى أحجار. ونصحوها أنه لا يجب أن تتوقف لأي سبب من الأسباب. عندما وصلت عائشة إلى جبل الأرواح أصابها الخوف، فلقد كان هناك الكثير من التماثيل الحجرية لتجار وجمال شاء حظهم السيء أن يتواجدوا قرب هذا المكان عند نزول الظلام. نسيت تحذير الجن بعدم التوقف واقتربت منهم. كان أحدهم مادًا يده بمفتاح صغير من الذهب. أعجبها فانتزعته من يده ورمته في جيبها. بعد قليل وجدت عجوزا جالسة، وقد بدا عليها الإعياء الشديد، فسقتها من قربتها وأطعمتها من تمرها، فانتعشت حالها. لم تنتبه عائشة أن الشمس شرعت في المغيب، ولم يعد الوقت يكفي للخروج من الجبل. بعد قليل سمعت أصواتا مخيفة، وشاهدت أشباحا تتحرك باتجاهها، وفكرت في الهرب، لكن ساقيها كانتا ترتجفان، وتسمرت في مكانها عندما شاهدت شبحا ينفصل عن المجموعة ويقترب منها، وقال لها: لا تخافي، عندما كنا أحياء ظلمنا أسيادنا ومتنا من الجوع والأمراض.
وكل من يمر من هنا لا يفكر إلا في نفسه ويحاول أن يأخذ شيئا من هذا الجبل، وكما ترين فهو مليء بالكنوز والألماس، لكن لا يفكر أحد في تلك العجوز البائسة، ولذلك كنا نعاقب الناس على أنانيتهم بتحويلهم إلى أحجار. ثم قال: يمكنك الآن المرور بسلام والاحتفاظ بالأشياء التي أخذتيها من هذا الوادي، وإكراما لك سأدلك على الطريق في هذه الظلمة الحالكة. في هذا الوقت كانت بديعة واقفة أمام الحائط الصخري مع بائع السمك ينتظران وصول الشمس إلى النقش. عندما بدأت في الاقتراب منه وضعت المرآة أمام النقش، خرج منها شعاع أبيض يبهر الأبصار، أضاءت عين التمثال. بعد لحظات سمعوا صوت تحرك صخور وشاهدوا بابا يفتح. أخذت بديعة شمعة وأشعلتها ودخلت من الفتحة الشموع حتى وصلوا إلى باب كبير عليه رسم ثعبان. طلبت منه أن يفتحه، وما كان يضغط على الثعبان حتى انفتحت حفرة عميقة تحت قدميه فسقط فيها ثم انغلقت. لقد كانت متأكدة بوجود فخ آخر، ولهذا طلبت منه فتحه لكي تتخلص منه، فلم تكن بحاجة إليه بعد الآن. دفعت الباب ووجدت نفسها في قاعة فسيحة مليئة بالذهب والمجوهرات، في وسطها تابوت من الذهب للملك سليمان. ما كان يهمها هو الخاتم. بحثت في كل مكان فلم تجد شيئا. ظلت تبحث عن دليل يوصلها للخاتم حتى وجدت ثقب مفتاح صغير ونقش يقول: فقط إنسان صافي القلب يستطيع الوصول إلى الخاتم واستعماله للمرة الأخيرة من أجل القضاء على الظلم ونشر المحبة. أحست بديعة باليأس بعد كل ما فعلته من جرائم في حق عائشة وعائلتها، وبعد كل هذه السنوات في البحث عن الخاتم لإرجاع العصر الذهبي للسحر والانتقام من أعدائها. ها هي تفشل أمام مفتاح صغير من الذهب لا تعرف عنه شيئا. وصلت عائشة إلى بيتها، صاحت على أبيها، لم يرد أحد، فزاد خوفها. دخلت الحجرة الصغيرة التي يستعملونها كمخزن، ووجدت مرآتها النحاسية على الأرض، وأمامها فتحة في الصخر. قالت في نفسها: هذه إذن مهمتها فتح الباب السري لمغارة سليمان. كنت أعرف أن لها دورا مهما. أخذتها معها ودخلت، وعندما وصلت أمام الباب الكبير سمعت صراخا مكتوما يأتي من الأرض. انحنت ووضعت أذنها. كان الصوت ينادي لطلب المساعدة. عرفت أنه أباها. بحثت عن منفذ لكنها لم تجد شيئا. كانت الحفرة مغلقة بإحكام. احتارت عما يجب فعله، وهنا تذكرت الناي السحري الذي أهداه لها ملك الجان. أخذته ونفخت فيه، وفجأة وجدت أمامها ماردا من الجن، وقال لها: في خدمتك يا عائشة. انهارت بالبكاء وقالت له: أبي محبوس ولم أقدر على إخراجه. قال لها: جففي دموعك، سأتدبر الأمر. نظر إلى الباب فوجد نقشا بارزا لثعبان فاتحا فمه. ضغط عليه مرتين ففتحت الحفرة ودخل بسرعة وأخرج بائع السمك. كان في حالة يرثى لها. نظرت إليه عائشة وصاحت: ما هذا اللون الأخضر الذي يكسو جسمك؟ قال الجن: هذه النبتة اسمها طحالب الموت، إذا لمست أي شيء يتحول إلى نبات، والعلاج الوحيد هو سحر قوي. الحل الوحيد هو الوصول لخاتم سليمان. كانت بديعة في هذه الأثناء جالسة في القاعة الكبيرة تفكر في حل، وعندما سمعت الضجيج عند الباب اعتقدت أن أهل القرية جاءوا في طلبها. قامت وأخذت قضيبا حديدا وعزمت على فتح درج التابوت بالقوة. أدخلت القضيب في الدرج وضغطت بكل قواها،
سمعت صوتا صادرا من التابوت. ابتسمت، لكن ابتسامتها سرعان ما تلاشت عندما رأت المئات من عناكب آدم السامة تخرج من التابوت وتهجم عليها وتشبعها لدغا. بعد لحظات تمددت بديعة على الأرض عاجزة عن الحراك. عندما دخلت عائشة وأباها والجن خادم الناي، صرخت: أرجوكم ساعدوني، لا أقدر على الحركة. اقتربت منها عائشة وقالت: سبحان الله، سقاك من نفس السم الذي سقيتيه لأمي، وسنتركك هناك يا امرأة السوء حتى تموتين جوعا وعطشا. اقترب منها بائع السمك وقال: سأرميك في جب الطحالب حتى تفترسك وأنت حية. أنت طالق يا بديعة، لقد غرني جمالك ولم أكن أعرف أن لديك قلب أسود. قالت بديعة لعائشة: لن تتمكني من شفاء أبويك، ويجب أولا الحصول على الخاتم الموجود في درج التابوت، ولا بد من الحصول على المفتاح الذهبي الذي يقوم بفتحه. فلما سمعت عائشة هذا الكلام تذكرت المفتاح الذهبي الذي أخذته من يد التمثال، فأسرعت وأخرجته ووضعت المفتاح في التابوت، وانفتح درج يحتوي على طائر من البلور الصافي متوسط الحجم. نظرت إليها بديعة وقالت: لا أحد يعرف كيف يعمل هذا الشيء. قال بائع السمك: لقد كان سليمان يحكم من قاعة عرشه، وهناك يقابل الإنس والجن. قالت عائشة للجن: هل يمكنك أن تحملنا إلى مدينة الأحجار؟ قال: نعم، ولكن هل سنترك هذه المرأة هنا؟ قالت عائشة: لا، سنأخذها معنا، فالله الذي يعاقبها ولست أنا. في دقائق وجدوا أنفسهم في قصر سليمان. دخلوا قاعة العرش، نهب الذهب الذي كان هناك، أما كرسي الحكم فلم يبق منه شيء. نظرت عائشة إلى الحائط، كان هناك نقش لحيوانات برية وبحرية. سألت: ألا تلاحظون أن هناك شيئا ينقص هذا النقش؟ قالوا بصوت واحد: الطيور. وتحسست النقش بأصابعها، فوجدت حفرة صغيرة تكاد لا تظهر. أخذت الطائر ووضعته بين الحيوانات، ثم ضغطت عليه فغاص في الحائط. في البداية لم يحدث شيء، ثم سمعوا رفرفة جناح، وشاهدوا هدهدا جميل اللون يحط على يد عائشة، وقال: لقد بقيت في خدمة سليمان 1000 عام، وها أنا أبعث من جديد. ولقد قال لي: بعد 5000 عام من موتي تأتي بنت تستعمل الخاتم للمرة الأخيرة قبل أن يضيع نهائيا. لا تقلقي، سآتيك بدواء لأبويك من الجزيرة العجيبة، وبعد ذلك سأنقل بديعة إلى تلك الجزيرة لتعيش بقية حياتها هناك. بعد لحظات جاء الهدهد بقنينة أعطاها لقاسم بائع السمك الذي شربها، ولاحظت عائشة أن الطحالب الخضراء شرعت في الاختفاء، وأعطاها قنينة أخرى لأمها. قال الهدهد: أغمضوا أعينكم. وعندما فتحوها وجدوا أنفسهم في بيتهم، وامرأته هناك مندهشة مما يحصل. سقتها عائشة قنينة الدواء، وأبدت سعادتها عندما لاحظت أن أمها بدأت في تحريك يديها. قال الهدهد: لقد أغلقت مغارة الكنز ولن تفتح إلى الأبد، وسيختفي الخاتم، وستنتهي حكاية ساحرات العالم القديم. قبل أن أنصرف تركت لكم هدية، وأشار إلى جرة صغيرة. عندما نظروا إليها وجدوها مليئة بالذهب والأحجار الكريمة، ثم ودعهم الهدهد واختفي. انتهت الحكاية. من وصل معنا إلى نهاية القصة اترك لنا رسالة في التعليقات من أي بلد تشاهدنا، وإلى اللقاء في القصة القادمة.